بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. ما شاء الله. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله. بارك الله حسنا في صوتك. ما شاء الله. الرحمن الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
حسنا في صوتك. وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان لا